شتي الحرفة اللي ما تغنيني راه اما تسترني وتعيشني، وشتي القليلة تقدر dépanner ني، والحاجة اللي تعلمتها البارح راني تقنتها غدا. قبل ما يتخلط ال mastic مع ال durcisseur باش نسدو هاد التقابي، غادي نبرونشيو هاد ال poste à souder باش غادي نجيو نسوديو هنايا. منين تقبوها السراقه ولاد الحرام وربي شاهد، اي واحد ولا يجيب غير طورنوفيس ويدوز من هاد التقبه ويحلها. bricole بحال هذا ما غاديش نعطيه هاد المرة l'assurance. مادام ال matériel كاين تبارك الله، اجي غادي نصاوبوه ونشاركوا هاد التجربة. كيف كتعرفني يا فاميليا، انا راني ماشي tôlier، من جهة اخرى راني ماشي soudeur، انا غير بن بوزيد والحمد لله عطاني ربي هاد la volonté وهاد اليدين، وكندير غير سير باش الله سبحانه وتعالى يجيب لي التيسير. كيعجبني نتعلم كلشي، حيت الحاجة اللي ما نفعتنيش البارح راه كتنفعني الغدا. لك هادشي راه بلا فيوش يا فاميلي، راه ان الله سبحانه وتعالى لا يحب كل مختال فخور. ندخلوا في الموضوع. هاد العملية غنحتاج ليها ال mastic، غادي نحتاج ليها نعماس لي جوج ديال السباتولات، غادي نحتاج لها une meuleuse، ولا غادي تحتاج كيف كيقولوا يعني تحتاج كاغيط الحرج. انا comme par exemple غادي نحك بهادي. دابا غادي ندوزو لل poste à souder. هذا راه كيتسمى ال fil fourré و sans gaz، يعني ما كيكريش هذاك الغاز اللي اصلا كيولد لينا نعماس لي واحد la très bonne soudure، ولكن راه كيقضي الغرض. اي واحد ما يعرفش يسودي plaque راه يقدر يبدا بهذا اللي كيف غادي تشوف بعينيك راه ما كيخدمش ب les électrodes، يعني ما كيخدمش ب les électrodes اللي كيركبوا اصلا في la torche. هذا كيركب نعماس لي بال fil fourré، يعني عنده واحد الخيط اللي بحال هذا كيف كتشوفوا ديال الحديد اللي كيبقى كل ما سخن كيخرج وكيدوب. اول حاجة غادي نديرو، اجي غادي نبدلو هاد البوبينه مع بعضياتنا. كنحيد هاد الكابيشون، كنحيد هاد ال couvercle، وكنحيد هذا اللي كيف كيتسمى ال consommable. هاد les bobines راه فيهم القياسات، هذا راه ديال 08 اللي خدمت به قبل ديال 06، وكاين حتى ل 09 على حساب l'épaisseur. غادي نخشيه في la bobine ديالو. ها انت غادي نجبد هاد السلك من بلاصتو. الساعة فاميلي خاصو يجي يدخل directement في هاد ال gaine ديالو هنايا، هاد la gaine هادي هنا حتى يبان لك خرج اصلا directement من هنا. اللي خاصو يدخل وسط من هاد الجوج ديال les poulies. كنجي ديك الساعة كنشعل، غير غادي يوصل وسط من هذوك جوج بوبينات. ها انت غادي نجرو بهذا. ها انت شحال ما غادي نوريك هنا كدور ديك الرويده لهي والخيط كيجي، شتيه دورو غير واحد شوية باش نجيبو في داك المدخل ديالو. غادي نتسناو حتى يخرج من هنا. ما كنوريك هنا كدور البوبينه. ها بغيت سرعة اكثر غادي نجي هنا. هاتي تبارك الله الكابل ديال la torche راه طويل، راه فيه 2 متر. ها هو شتي. غادي نجيب ال pince coupante وغادي نقطع كاع، غادي نقطع كاع هاد l'excès هذا اللي كاين هنايا فاميلي باش تشد لي la soudure مزيان. شتي هذيك الثقبه خاصني ندير لها هذا هنايا directement باش ملي غادي نشارجي من هنا ما غاديش تبقى تخرج لي ال soudure من لهيه. على بركة الله. ها انت شوف معايا الثقبه مكاليه من الجهة الاخرى. دابا غادي نديكابيو هاد الجهة فين غادي يشد لينا ال soudure. هاد القضية عندك دير. تلصقوا la masse هنا على حساب الصباغه. وعلى بركة الله اجي نبداو les premières pointes. كاين غير chargé دابا. ها انت ما تقيش دابا راه كيكون سخون. كنعمر به كاع دوك التقيبات، كندير وحده حدا وحده، pointage حدا pointage باش adhérer اصلا مع الشاسي هنا. راه هذا هو الدور ديال الغاز اللي ما كاينش في هذا الغاز، هو اللي كيخلق ديك la bulle اللي كتخلي الالتحام ديال ما بين الالكترود الا كان شي الكترود ولا ال fil fourré مع نعم سيدي هاد la matière اللي غادي تسودا. دابا هانت ها هو ليسو. جمعوا ال matériel على بركة الله. ال mastic راه بوحدها راه ما كدارش، ال mastic راه خصها ضروري durcisseur كيف كيتسمى واحد ال composant اللي ملي كيتخلط مع ال mastic تماك عاد كتبدا تقصح. داكشي علاش سماوه le durcisseur، يعني هو اللي كيدير داك التفاعل الكيميائي. من عند اكسيون. عرفتي هاد الريحة فاميليا كتفكرني في ياماتي عند ابراهيم تشابيستا. دير الشر ما كيدارش بزاف، كدير غير واحد الكمية قليله. شتي كنحاول نتعلم حتى les gestes ديال ال tôlier. شي ايامات فاش كنت ماشي tôlier ولا خدام عند ابراهيم، كنت انا كندي ليه غير la ferraille، كنت كندي ليه les pièces auto، كنت كنبيع les pièces auto الاغلبية ديال الكراجات ميكانيك ولا ديال chapiste. كنت صغير، كنت 14 عام بديت هذاك المشروع، كانت عندي 13 سنه. الحمد لله، la case départ هذيك كيف كتسمى، فهمتي. اجي دابا غادي نشارجيو، هانت ونشارجي. راه ما كنوركش، كتبقى غادي مع الحدود ديال لاما. وهادشي اللي شاط اجي نسدو بيه شي تقبه في السياره. اخر حاجة عند chapiste فاميليا هي فاش كينيطواي spatula ديالو وكيجمع كلشي اصلا غير في بلاصة واحده، كيجمع كلشي كيدير لها هذيك القطة ديال السطات وكتبقى spatula نقية. تما كيف كيقولوا الفرنسيين انا vraiment le petit il est rentré. خليوها دابا تسيشي وغادي نجيو نديرو لها واحد ال ponçage.